نعطيك رايي الشخصي انا. تبان لي انا الراي هو déjà تسمى راي غنى تاع راس تاع génération كانت بكري في التسعينات كانوا يغنوا ذاك الراي، وقبلهم تاني اللي قبل التسعينات كانوا يشوفوا الغناء تاع التسعينات ماشي هو، يقول لك ها خرجت هادو راهم يغنوا ذا الغناء، و génération génération كل واحد يعيش la période تاعه. انا à mon avis فاتت واحد la période تاع راي اللي زعما بدا يشاهد انحطاط في الكلمات وكاع، mais après الناس تراجعت، اللي كانوا يغنوا واللي كانوا يكتبوا تراجعوا، عرفوا باللي ماشي هذيك هي الطريق زعما اللي غادي توصلك وراك حاب نتايا. نعرف بزاف مغنيين انا، احتراماتي كاع الفنانين زملائي صحابي اللي كانوا يغنوا ما كانوش يعرفوا واش كانوا يقولوا، دركا ولاو يديروا تصوير des clips والغناء كيما نقولوا في المستوى الكلمات، والناس صحت الغلطة تاعها و ça fait plaisir الانسان يعرف باللي كان غلط ويصحح، يعطي l'image bien للراي parce que هو راه مولا domaine، alors لازم يعطي l'image parce que هو راه في ال domaine تاعو. معليش نعطيك انا ما نظن زعما زعما كون نهضر غادي نكذب عليك ونكذب على روحي. تبان لي انا العالمية à part مامي وخالد ما نظنش واحد ي remplacer يروح العالمية مور هادو زوج. انا رايي الشخصي انا c'est-à-dire حنا وين نشوفوا غير عند كرعين اصحاب الراي، شايف انا نغني باش غدوه نخدم عرس، انا نغني لازم نقلل ونركسك، وهما كانت عندهم vision واحدة اخرى تاع باش يروحوا للعالمية. جو تحوس على خالد كيما قلت انت ولا مامي، بالك البوم تاعه الاول راح كان يخدم déjà كان يخدم les lives خالد l'acoustique، c'est-à-dire ما كانش يروح كيما حنا boîte طلق الله ركزه وكاع، راك شايف العفسة. هما كانت عندهم vision واحدة اخرى، mais ان شاء الله نتمنى مور هادو تكون la relève، ما نقولش انا mais تكون la relève ان شاء الله، كاين الناس اللي يخرجوا يروحوا للعالمية ان شاء الله في الراي. واش راح نقدم للجمهور؟ bon كيما يقول لك best of بلال صغير، الغنى تاعي اللي باين اللي يحبه الجمهور. ما عندناش وقت بزاف، c'est-à-dire ال passage تاعنا عندنا demi-heure، نص ساعة، غادي نقدموا 5 اغاني ولا 6 اغاني ان شاء الله، كيما قصة غرام، ارواحي نتحاسبوا، صافي اللي بيني وانتي القلب، العشق المجنون، اللي يحبها الجمهور واللي دار رواج في السوق ان شاء الله غادي نقدموه ان شاء الله، نالوا الاعجاب الجمهور ان شاء الله باذن ان شاء الله. جديد نوجدوا في اغاني ان شاء الله، bon واجدين، c'est-à-dire حبسنا على جال التصوير ان شاء الله باذن الله dans 15 jours ولا 20 jours ان شاء الله عندنا اغنية في السوق بها بالتصوير ان شاء الله. انني معاه. شوف بالنسبة تقول لازم يخرجوا من الملاهي ويروحوا من هي المشكل وراه تاع المغني. انا نحكي لك المشكل تاع المغني وراه. المغني يقول لك انا نقعد نقارع صيف عام complet باش يجي الصيف باش يعيطوا لي نشارك مهرجان واحد انايا في عام، بالك يعيطوا لي مهرجان واحد اللي نشارك فيه في عام. automatiquement المغني يخمم يقول لك انا نروح نخدم على روحي، نروح نخدم ailleurs هاكا gauche à droite. mais انا ماذا بيا باش تكون احترافية كيما قلت نتايا، لازم اللي قاله امين لازم يشوفوا يضربوا نظره على واش قال امين ان شاء الله ويطبق ونولوا كاع احترافيين. حنا انا ça fait mal au cœur كي يكون في بعض البلدان شارك في مهرجانات بدون ذكر البلدان وين يكون، ونشوف هكا des مهرجانات professionnalisme في كل شيء، ونجي لبلادي هكا ماذا بيا نكون اكثر، ماذا بيا نشوف المهرجانات انا اكثر واكثر. كيما يقول لك هذا ما عطا الله. قادر تلقى انتقادات يقول لك شوف ما جابوش même pas المحليين سمحوا فيهم وراحوا للعالميين، صافي كيما دير ما تسلك، راك شايف. c'est-à-dire كنت ديرها تجيب les chanteurs كيما قلت عالميين، ومن بعد يقول لك كاين هنا مغنيين راهم حاقرينهم ورانا محقورين، même pas ما عيطولناش، même pas ما قيموناش. نتمنى يكون توازن، انا قال نجيب منا وملهيه pourquoi pas، وان شاء الله على كاع حاجة plus في المهرجان وحاجه plus للبلاد انا راني pour فيها. السلام عليكم. شاب بلال صغير معك ياسين تومي من la chaîne électronique WBC. Bon شفنا les duos ممكن قلال تاع بلال صغير، est-ce que جايين des duos من هاك تسمى في المستقبل؟ على les duos انا jamais خممت في les duos، c'est vrai oui، انا jamais خممت في les duos، mais j'aimerais bien ان شاء الله يكون ديو زعما واحد يزيد فيك، راك فاهم، واحد يزيد فيك، ماشي زعما. Mais jamais خممت في les duos انا، pourquoi pas، oui. قلت انا خطره ديو مع بلال ان شاء الله، oui. كنت شاركت مع خطره، ريحنا وحكينا و pourquoi pas ان شاء الله. قلت مع بلال، قلت مع اسماء تكون زعما شوية كبيره، زعما عندها اللو، oui، و pourquoi pas، وعلى لا، parce que بلال c'est mon ami، صاحبي غاية، et voilà، merci خالد. نقدر نقول لك باللي التصوير ولا هام بزاف، c'est-à-dire يساهم في ترويج الاغنيه. ما نقدرش كيما 2013، 2013، انا طلقت اغنية رواحي نتحاسبوا، صافي لي بيني وبينك، c'est-à-dire ما لها لا كليب لا والو، ودارت ضجه، c'est-à-dire داخل وخارج الوطن، ما درت لهاش تصوير. mais دركا في ال moment هذا، في الالفينات، ولا التصوير obligatoire، لا دير كليب باش الاغنية تاعك تبان، sinon ما تفوت inaperçue.